بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الأحبة ديالي. مرحبا بكم في قناة هذيك حياتي. اليوم جبت لكم حلقة الثلاثاء بعد غد إن شاء الله. دون أن أطيل عليكم فلنبدأ على بركة الله. البداية مع دنيا كتهضر مع ديك الخدامة بيتزا، تقول لها أي حاجة خصات نوران وبنتها هاد شطماطة الميسون ديالهم، راهما سيدات القصر ولاو. شويه غيبداو يتحاشاو عاوتاني الهضره، شي يحشي الهضره لشي. ودنيا غادا تشريها المرات محمد امير، غادا تقول بلي كانت عارفه بلي حصلات كانت حيه قبل ما تزوج به وشي تخربيق، واديبه تا هي في راسها. ولكن محمد امير غيقول لهم كنتي عارفه ان حصلات قبل ما نتزوجوا، يعني كذبتي عليا انت يا ماما، لا انت لا قلب البرمه على فما البنت تشبه لما وغادا تم غاديه. وهاد السيده نوران تبدا تقول حنا كنا كنخبيو الاسرار هادو كثر منا، اتبعوا ما يتسوقش لك سيري بالمرسيدس كلاس اس، وتبقى تبكي وتجلس جلسه قفازيه. مشهد جد مؤثر، يعني زوجاتك بزعتر كنتي مراتك كوني معاها مزيانه وغنتعقلوا لمشهد اخر، يعني تغادي عند الزوج ديال هذيك اللي دابات عليها يقول لي شوف انا راه وليت محامي بغينا نفارقوك عليها الطلاق، طلاق بالزربه خف نزربن. اش بان لك هادشي ولا لا؟ ولكن هاد انيس مبغاش يديها سوق راسو، غادي يقول لي اياك ديها في راسك وغنتعقلوا لمشهد اخر. غنشوفوا ميسون هي وامها شانتين وعاجبهم الحال شويه، غيجيها ابل من اسماعيل ديك ميسون يقول لها بغيت نتلاقى معاك، راه كيوليتي عزيزه عليا والى اخره. ما تكونش يملعك زين، وتمشي عند امها وغادا تقول لها راه هذاك انوار هو اللي عيت تكذب عليها. شي تيكذب على شي تي عند يعني غدا يوم القيامه وغيتحاسبوا على هاد السلوكيات كاملين اللي كيكذبوا. وهنا غادا تبدا تفشش على هذيك بيتزا، تقول عطيني التليفون، نعيط على ديك صديقتي هاد المسخوطه هادي اللي لابسه ملايه مع السميتها السميه ديالها كتقتل بالضحك. الو السلام عليكم ساكنه، بخير لاباس؟ راه كاين هنا بيمو، كاين بسكويت، كاين اي حاجه، راه قطعوا عليا الكهرباء. تقول لها دابا نخلصوا عليك، راه حنا فلوس البنك يديهم مزعطوط. لا الا لاباس عليهم. وغنمشيو عند محمد امير، غتجي عند وحده بحال مونيكا يقول لها ما تستقبل حتى حد. ومرات محمد امير غتمشي عند حصارات باش تقول لها بغيت نهضر معاك، بغيتك تساعديني. تقول لها نعم شنو باش نقدر نساعدك؟ تقول لها راه محمد امير راه ما بقاش تيسمع ليا بالمره، عرف باللي انت كنتي حيه وانا كنت عارفك راك حيه وما قلتيهاش قبل ما نتزوجوا، ودابا راه خصك ترجلي معايا وغتمشي وغنتعاقلوا عند اسماعيل. غيبدا يهضر مع هاد ميسون، غيقول لها غنقلب على جدك ملي كان قدك. غادا تقولي ما خصني لا جدي لا والو، هو تيهضر لي على يوسف راه قاتلينو ودافنينو تما. غنمشيو لعند بهار، ها هي كدور راه كدور، ويعني غيبدا يصورهم واحد بالعرض الباطئ ولا اخره باش يخلاهم. وغيجي عندهم واحد تيبي الارائك غيقول لهم مرحبا. غنمشيو عند ساكنه غادي عند نوران، غيبداو باش ياكلوا شويه البسكويت واتاي. تقول لها راه ما كليتش 3 ايام هادي، راه فيا بوكالور. وغادا نشوفوا هاد حصارات هادي، عفوا السيده ساكنه مخلوعه من هوليا، تقول لها كي دايره هذيك اللي شفرت ليا راجلي، كي دايره السيشيل؟ تقولش غتخنقيني عاوتاني ولا شنو؟ استمتعوا بوقتكم كلوا البسكويت. وهنا غنشوفوا نوران عاجبها الحلوى هادي والبيمويات، ولكن الخدامه هي في شكال غاديه جايه خيطي بيطي زيطي. غنمشيو مباشره لعند هاد الراجل اللي باغي ما بغاش يطلق هاد الزوجه ديالو، كيضربها وتيزرق عليها الحبه. اجي هنا غتراجع على امر الطلاق بلا ما نبقى نحماق معاك، سمعيني مزيان. وغيبدا يهددها ويعذبها. غادا تجي ميسون غادا تقول لي رصي الشماته ما قصت تعدى لي على هاد يعني الجنس اللطيف. تقول دوك العمال انقذونا شويه، تقول لهم لا راه كان تيلعب معنا تكشبيله تيولي بلا. وهنا غادا تقول لهم انيس راه تعاون معايا، راه بغا يكون محامي ديالي، وهادشي اللي كاين كنشكرو بزاف. وغادا تقول تبارك الله عليك ميسون ما كتفوتك حتى شي حاجه.
ومشي عند الحصارات تقول لها اسماعيل راه قال لي غادي نلقى جدك يعني يوسف، اش بان لك ماما؟ ونمشيو مباشرة لعند حصارات، غتعيط على محمد امير تقول لي اجي عندي نتغداو، ويقول لها من هنا لجوج سوايع نجي عندك، يعني تا هو بحال اللي ما مرتاحش ليها، شي يشكل هادشي عنده. وغنتقلوا لمشهد اخر، المفوض اسماعيل مشى لعند السيدة، اجلسي واسكتي ما تهضريش لينا لا على يوسف لا على كريط، سكتي حنا دايرين. وغتبدا تطلع عليهم، هنا غيبدا الولد ديال هذيك دنيا يغوت عليهم، هذه امرأة ما مزياناش، كيفاش كتسمحي ماما بهذا الشيء؟ يردا العمة انتم سرقتم مني ابي، علاش سرقتوه؟ ساكنة مخلوعة، كلشي مخلوع والله يحسن عوانهم، عارفين اللي في من الزرواطة، ابي دابا بسببك. شوفوا معايا هاد ساكنة كتعرف تمثل، غاد قاعد معاهم 6 ايام السيدة ميسون باش تقولي ماشي سوقكم، هضروا بأدب، اش التسلقيط هذا؟ وصافي غيطردوا الوليدات ويطردوا نوران وسكينة، وغنشوفوا هذيك السيدة ميسون بحال اللي بغات تصرفق هو دنيا، ولكن ما كتبش. انا وصديقاتي كتهنونا، حنا غنمشيو من هنايا، رحنا بنفسنا، ونشوفوا هذيك الساكنة كتعرش، اصبحتي مدينة لي، شكرا لك بزاف. غنتاقلوا لعند هنا زوجة محمد امير دخلت صحة، إذا تفعلين هنا كتلعب تكشبي لي تيولي، لا أريد التحدث إليك، جمعي راسك، أنا غادي عند حصارات ويقمعها، وغيمشيو نشوفوها بحال اللي تشد البكية عاوتاني في مشهد جد مؤثر. وهنا غادي تشوف تصاور طايحين في الأرض غتركلهم، وغنتاقلوا لمشهد آخر، ساكنة غيجلسوها في الدار ولكن سلسولها وعنقها مهرسين، الله يستر الله يشافيها، غادا نحل أمر الكهرباء والماء. ونمشيو لعند بار، جات عند بار غادا تقول ليه بغيت عيوس واحد السبيعة نخرج انا وراجلي انيس، وغادا تجي عندو عمتها غادا تقول ليه ولدي ما تبقاش تفللنا على البنت، تزوج بها الا بغيتي تهنيها، غيقول لها انا ما عنديش مشكل، بغات تزوج بيا مرحبا من غدا، ولكن راه ميسون حتى كنا جالسين في عقد ديال القيران ويتسلط علينا بحال شاطا ماطا، وغادا تقول ليه هو حي، ردعت انها حامله وكلشي وكتكذب، ويلي وحدي صافي سير ولدي راه غادي يجيك البرد، عمتك تحبك كثيرا خافت عليك. وغتمشي عمتها لعند ميسون باش تنقي ليها وجهها، وغادا تجي نوران تبدا تقول ليها ماشي سوقك تغوتي لي على بنتي، احترميها، ماشي سوقك راح تقلب البرميله فمها، بنتي تشبه لامها. ونمشيو مباشرة للبحر، نشوفو نوران كتهضر مع محمد امير، تفكيرك تبقى يتفكر، نسى شي شويه الهم باش ينساك. ونشوفوها بحال جاتها البكيه، غيقول لها سرقوك مني انا كنت باغيك، وغنتاقلوا لمشهد اخر، غنشوفو هاد السيد هذا يعني مليون ليره لقاو الكونت ديالو تحولات، وجيبي لي القهوه الله يرضي عليك، جيبي لي شويه قهوه، علاش تجيبي لي قهوه راه حيت سكران؟ المهم غنحاولوا نساويو ما عليه يساوي، يخفوا عني انك حيه، علاش كذبوا عليا، علاش داروا معايا الرواقل، وحصارات تبقى بحال اللي محشمانه من محمد امير، كتمسح عينيها غتمشي تحل الباب، دق شي حد غيجي اسماعيل غيقول اعتذر منك، نعم جيت على هذا الوقت بغي نسولك على شي حاجه، نعم والفلوس مليون ليره من حساب لحسابك دوزتيها، علاش جبتيها؟ هذا في هو الوصول للحقيقه، ما كي دابايا سحبت مليون ليره من حساب والدك، علاش سحبتيها؟ علاش حصارات؟ غنتاقلوا لمشهد اخر، غنمشيو لعند انيس، غيتم غادي مع مراته اولا مع بار باش يوريها الدار والى اخره، غيجي واحد بواحد الصندوق، غيدخلوا للدار غيتصادموا غيلقاو داكشي مصور وداكشي ديال الطقوس ديال الرعب، مشهد جد مؤثر، بقى يحرقوا لهم الطوموبيل، وديك الساعه تشد في اللاص حيت انت كطير في المقله ما كدير سوق راسك السي انيس. وغنمشيو مباشرة عند اسماعيل يتلاقى مع هذيك السيدة ميسون باش تبقى تبكي عليه وتشكي عليه، وفي الاخر
غادي يحاول يقترب منا يكون الحبيب ديالها. شكرا لكم على المتابعة، والى فيديو آخر عما قريب إن شاء الله. مع السلامة.